السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة جديدة على قناة اليوتيوب. في البداية طبعا بحب ارحب بجماهير المارد الاحمر، واتمنى من كل يشوف الحلقة يعمل لايك وشير واشتراك في القناة ويفعل زر الجرس ليصل كل جديد عن النادي الاهلي، ولينك صفحتي على الفيسبوك عندك في اول تعليق مثبت. لو مش متابعني اعمل لي متابعة. طبعا بتمنى من كل متابعيني على صفحة انا الاهلي، كل المتابعين انا عندي زيادة عن 12,000 متابع، بتمنى طبعا كلهم يشتركوا في القناة ويفعلوا زر الجرس ليه عشان القناه تشتغل ويبقى فيه تفاعل وتواصل. واتمنى طبعا ان انتوا تعلقوا على الحلقات اللي بنعملها وتقولوا لنا رايكم فيها. اول حاجه عايز ابتدي بيها هي ذكرى رحيل الكابتن محمد عبد الوهاب. طبعا يعني بنطلب من الله عز وجل يعني ربنا يرحمه ويغفر له ويسكنه فسيح جناته. وطبعا ان مش عايز انسى ان كل جماهير النادي الاهلي في لفته طيبه وجميله للكابتن محمد عبد الوهاب. كل سنة بنحيا ذكرى رحيله عن النادي الأهلي، لأن هو لاعب خلوق سواء في الملعب أو بره الملعب، فكلنا طبعا لازم ندعي له بالرحمة والمغفرة، وربنا يغفر له ويسكنه فسيح جناته، وكمان يلهم أهله ويلهم جماهير النادي الأهلي الصبر والسلوان على رحيل الكابتن محمد عبد الوهاب، الرجل الخلوق اللي محدش يقدر ينساه ولا ينسى مواقفه مع النادي الأهلي. كده كمان عايزين نتكلم في موضوع تاني، موضوع محمد صلاح. محمد صلاح وانتقاله لنادي اتحاد جدة. النهارده نزل تصريح على لسان جريدة عكاظ، قالت فيها ان يعني بتأكد على ان محمد صلاح هيروح لنادي اتحاد جدة. وعايز انا كمان اعلق على الموضوع ده واقول هي الناس زعلانه ليه؟ الناس زعلانه ليه على موضوع ان محمد صلاح يروح اتحاد جده؟ اقول لكم بس الخبر وفقا لصحيفه عكاظ السعوديه. حسم المفاوضات المفاوض الاتحاد صفقه انتقال محمد صلاح لنادي اتحاد جده قادما من ليفربول. اللاعب سيصل الى جده عبر طائره خاصه مساء غدا الجمعة. يعني هيوصل ان الكلام ده، يعني هو هيجي النهارده الجمعة بالليل عشان يتمم بقية التعاقد. هقول لك بقى يعني ايه اللي مزعل الناس عن موضوع ان محمد صلاح يروح اتحاد جدة او يروح الدوري السعودي. اولا احنا كل شعب مصر عارف ان محمد صلاح اسطورة وعمل حاجات يعني محدش قدر يعملها او اي لاعب في مصر قدر يعملها. اولا احنا لما بنتفرج على محمد صلاح بنتفرج عليه في بطولات اوروبا، وكمان بيكرم او بياخد جوائز عالميه. فبالتالي كل ده طبعا كل الناس لما يعني بتشوف محمد صلاح بيعمل انجاز ورا انجاز وياخد جايزه ويصنف ان هو من احسن لاعبي العالم، كل ده لما يروح يعني الدوري السعودي مع احترامنا ليه، هو الدوري السعودي فيه كريستيانو وفيه لعيبه من اوروبا، بس طبعا مش زي ما يلعب في ليفربول مع او يلعب قصاد الفرق اوروبيه في الدوري الانجليزي او في المحافل الدوليه. ظهور محمد صلاح هناك غير لما يكون يظهر في الدوري السعودي. فيعني انا من رايي ان هو محمد صلاح لو وافق على العرض بتاع السعوديه، وطبعا هو حر، هو حر في رايه او حر ان هو يسيب ليفربول ويروح الاتحاد جده. بس انا من رايي ان الليفل بتاعه مش هيوصل او مش هيخش في ضمن بقى احسن 5 لعيبه في العالم. مش هنشوفه مثلا بياخد الكره الذهبيه في اوروبا زي ما بنشوفه، يعني مش هنشوف الحاجات دي. واحنا كلنا كمصريين طبعا بنحب نشوف محمد صلاح في اعلى المراتب واعلى المراكز ونفسنا ياخد احسن لاعب في العالم. فبتمنى يعني الصالح لمحمد صلاح، سواء فضل يعني طبعا بتمنى انه يفضل في ليفربول او راح الدوري السعودي، ربنا يعني يوفقه في اي حاجه هو عايزها. اهم حاجه يكون هو حابب ده او عايز ده. هنتنقل بس يعني حاجه تاني، موضوع النادي الاهلي. موضوع النادي الاهلي يعني الشغل الشاغل الفتره اللي فاتت، الحاجه الوحيده الناس كلها بتتكلم عنها هو المهاجم. وكل اللي ملاحظينه ان النادي الاهلي في كل الملفات الحمد لله ناجح فيها، وبيعرف يعني
يتصرف فيها، زي موضوع مثلا اتحاد الكوره والبطوله المستحدثه، ويعرف ازاي يتكلم مع اتحاد الكوره وازاي يعرف ياخد حقه، وكمان يقدر يعني ازاي يشد وازاي يرخي مع اتحاد الكوره في الحاجات دي. وعرفناه ازاي يتصرف في موضوع الاربع لعيبه. واخر حاجه في الموضوع ده ان الاربع لعيبه اللي هو محمد هاني ومحمد الشناوي ومروان عطيه ومحمد عبد المنعم، الاربع لعيبه دول هيشاركوا في ماتش اثيوبيا، بس مش هيشاركوا في الماتش الودي عشان بطوله كاس السوبر الافريقي يوم 15/9 ان شاء الله. كل ده شايفينه النادي الاهلي بيتصرف في المواضيع دي ازاي. بس موضوع المهاجم يعني اكيد وانا متاكد ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله مش هنخش الموسم من غير مهاجم سوبر او مهاجم كويس، سواء بقى اذا كان سوزا او موليكا، جاكسون موليكا، او اي مهاجم من اللي اسمائهم اتعرضت في الاخبار الفتره اللي فاتت. بس في حاجه عرفناها في معسكر المنتخب من معسكر الاهلي، ان ان كولر معجب صلاح محسن في التدريبات، وكمان زعلوك اللاعب الناشئ اللي هو في النادي الاهلي الجديد، وكمان مخصص المدرب الجديد اللي هو لسه متعين جديد، المدرب المساعد لكولر، موظف المدرب ده ان هو يعلي من مستوى زعلوك ويقدر يخليه يلعب برجله اليمين وبرجله الشمال، وكمان يقدر يلعب براسه او العاب راسيه، ومركز قوي مع زعلوك وصلاح محسن. فعايز اتكلم انا في النقطه دي واوضح ان النادي الاهلي السنه اللي فاتت بنفس اللعيبه دي واخدين 5 بطولات. فالنادي الاهلي مش هيتاثر قوي بحكايه المهاجم، يعني مش المهاجم ده هو اللي هيحل المشكله. انا حاسس ان الموضوع بالنسبه لجماهير النادي الاهلي عامل ازمه من غير ازمه. يعني الموضوع، يعني انا شايف ان الفريق اللي موجود مع النادي الاهلي فريق كويس، ونقدر كمان نحقق بطولات في الموسم اللي جاي ويمكن اكتر كمان. النادي الاهلي معاه لعيبه يعني ده غير كمان في خبر النهارده الدكتور المعالج للنادي الاهلي اعلن ان في 3 لعيبه جاهزين خلاص، يعني ما فيش، يعني خافوا من الاصابه اللي عندهم وجاهزين ان هم يشاركوا في المباريات على طول. طبعا اكرم توفيق وكريم فؤاد وامام عاشور. عندك ال3 لعيبه دول ما كانوش موجودين الموسم اللي فات وما شاركوش في بطوله افريقيا اللي فاتت اللي احنا خدناها في المغرب. تخيل بقى لما ال3 لعيبه دول 3 لعيبه جامدين، وطبعا احنا عارفين مستوى اكرم توفيق وعارفين مستوى كريم فؤاد وعارفين مستوى امام عاشور. لما ال3 لعيبه دول يخشوا الموسم ده مع صلاح محسن وزعلوك وكهربا والفريق، انا شايف ان احنا عندنا فريق قوي ان شاء الله. الفريق الاهلي السنه دي او بالتدعيمات اللي موجوده او باللعيبه اللي شفت من الاصابه عندنا فريق ما يتخافش، يعني ما تخافش عليه. فانا طبعا بطلب من جماهير النادي الاهلي انها يعني ايه ما تشدش قوي في موضوع المهاجم، وكده كده الاداره شغاله ان شاء الله ان شاء الله في مهاجم، سواء يعني هنبقى يعني اقصى حد في الموضوع ده ممكن يكون في يناير. بس انا مش عايز الناس تزعل لو احنا دخلنا الموسم الجاي او بدا الدوري الموسم اللي جاي ده وما قدرش الاهلي ان هو يوفق في مهاجم. يعني مش عايز الناس تزعل قوي، بس لازم تبقى واثقه وعارفه ان هي عندها فريق مرعب باللعيبه الموجوده، حسين الشحات وبيرسي تاو ومحمد عبد المنعم ومحمد هاني وعلي معلول وكهربا وصلاح محسن، وطبعا عندك شناوي ومصطفى شوبير وحمزه علاء وعندنا محمود متولي ورامي ربيع. عندنا لعيبه جامده ولعيبه رجاله. فيا ريت جماهير النادي الاهلي ما تقلقش قوي من الحته دي وتبقى مطمنه وواثقه في فريقها. عارفين، انا عارف ان جماهير الاهلي واثقه في الفريق وواثقه في اللعيبه، بس انا بشوف تعليقات كده في بعض الحالات ان في ناس زعلانه من حته المهاجم. فانا زي ما بقول لكم ان شاء الله هو في مهاجم، ان شاء الله في مهاجم، وممكن نسمع الخبر قبل بدايه الموسم او في خلال الايام اللي جايه. بس في نفس الوقت لو لا قدر الله وما حصلش، احنا عندنا فريق ما يتخافش عليه. وان شاء الله الموسم اللي جاي عندنا دوري السوبر ليج جديد، وعندنا السوبر الافريقي، وعندنا
دوري ابطال افريقيا، وعندنا الدوري المصري وكاس مصر وكاس السوبر. عندنا ان شاء الله بطولات نقدر ناخدها كلها زي الموسم اللي فات، ويبقى برضو الموسم ده موسم استثنائي زي الموسم اللي فات، وان شاء الله خير ومحدش يقلق من جماهير النادي الهلالي. طبعا بتمنى من كل يشوف الحلقه، انا وصلت لنهايه الحلقه، وبتمنى طبعا من كل يشوف الحلقه يعمل لايك وشير واشتراك في القناه. وزي ما قلت انا بتمنى من كل متابعيني على صفحه انا الاهلي انها تشترك في القناه عشان القناه تشتغل، لان احنا محتاجين اشتراكات كتيره الفتره اللي جايه، ومحتاجين ان حضراتكم تعلقوا على الحلقات وتقولوا لنا رايكم. وما تنسوش ان قناه المارد الاحمر للاهلي والاهلاويه. سلام.